السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ وصفه جديده ويوم جديد ان شاء الله. فوالا بنت الصباح وباش نسوكيبي بالفطور ديالي، اش ناكل واش ما ناكل. قلت بلاتك ندير واحد الكميره ديال البغيوش اللي كدار بالحليب ومكونات بسيطه كتكون في جميع البيوت. ولا زعما سهله. فوالا وانتما كتشوفوا درت 4 ديال الكميرات ولا البغيوش بالحليب. هنا راه قسمته باش نوري لكم كيفاش داير. كيجي رائع البنات، رائع رائع رائع. تبعوا الوصفه وزعما هاد المقادير البسيطه اللي فيها بسيطه بسيطه بسيطه، وديروا ردوا عليه الخبر البنات. هانتوما كتشوفوا. يلا نبداو ان شاء الله. هانتوما شوفوا البنات، انا قسمت واحد شويه كي كيجي رائع البنات. هشيش التقابي زعما بلا طايب مزيان. ها زوين هذا، غير مع اتاي ولا القهوه ولا المهم الدري كيبغيو هادشي. تقدروا تخلطوا معاه شويه ديال الشوكولات. هانتوما كتشوفوا. انا قسمته معكم غير باش نوري لكم كي داير البنات. فوالا بالصحه والراحه يا البنات. هادو حتى يسخنوا راه باردين واحد شويه، ولكن غير باش نوري لكم هادو كي دايرين. حبوباتي بسم الله، نبداو على بركه الله. كما قلت لكم هاد البغيوش كيدار على حساب افراد العائله، وزعما واش بغيتو ديروا كيلو نص كيلو بغيتو ديروا. انا درت نص كيلو يا البنات، حجم صغير. نص كيلو الا كيخرج ليا 4 ديال لي بغيوش، زعما الكميرات ديال البغيوش. غنديروا فيها واحد الخماره ديال الحلوه. ها هي غادي نديرها قدامكم. نديروا الخل ولا الحامض، هو كيعطي الهشاشه للطحين. غتنسمو باش ما بغيتو بفاني ولا انا درت واحد القشره ديال الليمونه، ولكن غادي نزيد شويه د الفاني. القشره ديال الليمونه ها هي كتعطيها زعما الذوق زوين. غادي نزيد شويه ديال الفاني. غندير واحد جهد معلقه كبيره. نتوما ديروا اللي بغيتو. انا كنقول لكم ديما واحد كيطيب داكشي اللي بغا. شويه الملحه سي نورمال. هي واش باقي نسيت؟ الزيت. ديروا الزيت ولا الزبده. انا درت غير تقريبا ما كان مع الكاس، ماشي زعما غير نص، ديروا شويه، واحد جهد 3 المعالق حتى 4 ديال المعالق. اش باقي ليا؟ باقي ليا واحد البيضه. البيضه ديروها ولا ما ديروهاش، انا غير كنقدر نديرها، كاينه عندي غادي نديرها. كلشي درتو. بقى لي السكر البنات. السكر غادي ديرو على حساب الذوق ديالكم. انا كنبغي السكر سميتو البغيوش اللي ماشي سكري سي با بون. وديروا نص حتى الكاس. انا غندير كاس، حيت درتو واحد المره جاني شويه بزز ودرت غير النص. دونك غادي ندير كاس، جهد كاس. اش بقى ليا؟ بقى ليا الخميره ديال الخبز حتى هي. ها هي ندير واحد جهد معلقه كبيره ديال الخميره. صافي البنات. بقى ليا الزبده غادي نديرها في الاخر حتى نعجن هذا الخليط. عاد غادي ندير الزبده، غديروا معلقه حتى لجوج.
على حساب الخليط ديالكم. درك غادي نعجن هذا الخليط، هو ساهل كما قلت لكم، غير عجنوه وديروه حتى يخمر. هذه المرحله مهمه. يخمر مره ومره الثانيه باش غتقرصوا دوك الكويرات ديال البريزيان زعما بحال الباكيطات، وطاهما يخمروا. ملي يخمروا غتدهنوا بالصفر ديال البيض، غتزوقوا بالججلان ولا داك البافو ولا اش كتقولوا ليه البافو، ولا ديروا السكر حبيبات. اللي عنده سكر حبيبات حتى هو غادي يديرو. البنات هانتوما غادي نخلط هادشي. انا قلت لكم انا ما درتش كميه كبيره، وكان اللي بقى ليا غادي نديرو في الثلاجه. درتو هنا حيت عندي البوطه سخونه شويه. هذا هو الحل ديالنا. بقى نديرو شويه الكاطو شويه الحلوه شويه باش الوقت ديالنا يدوز فوالا، ونبرعو ولادنا وعائلتنا وصافي. انا راه كل نهار كنقلب ما ندير، واخا ما كنديرش الفيديوهات كنقلب باش لو طوي باس. وانا البنات سينو راه غادي يبقى يتلصق لكم في اليدين، حيت البنات سمحوا لي نسيت ما درت الحليب ديروا كاس حتى نص كاس. انا غادي نقدر نمشي نجيب شويه نزيدو. وانا البنات هانتوما غتشوفوا الخليط غادي يكون بحال هكا. نتوما زيدوا الحليب البنات، راه نسيتو مهم هاد المرحله ديال الحليب، حيت كتبت انا المقادير الزيت وداك سميتو. المهم واخا كيتلصق لكم بحال هكا سي با غراف. انا غادي نجمعو البنات وغادي نرجع معكم باش نوري لكم اش درت. البنات الخليط راه جمعته، يكون واحد شويه كما قلت لكم قبيله كيتلصق في اليدين، ولكن ما كاين مشكل حيت كاين السكر وشويه الحليب. زدت ليه شويه الحليب. هانتوما كتشوفوا البنات كيكون بحال هكا، بحال هذا الخليط بحال هكا كيكون هكا صافي. غادي نغطيه بالسلوفان ونغطيوه مزيان حتى يخمر. هذه المرحله مهمه. فوالا البنات، وملي غادي يخمر غادي ندير كريسات وغادي نوري لكم الطريقه. وعلى فكره هذه هي الطاوه اللي قلت لكم غادي نديرو فيها. راه كندير ديجا اللي يكون فيها لي باغيت. هذه لقيتها في الشون، خديتها ب 4 ويكيك. كنت كنلقى ديما جوج ماشي بزاف، لقيت 4 عطاني في الفرصه وهزيتها واخا شويه غاليه، ولكن كتبقى ليا ديما. نتوما كتشوفوا هي اينوكس كتغسل مزيان وكتبقى كما هي. وعندها التقيبات الصغار البنات الا هزيتوها هزوها التقيبات الصغار حيت ملي كديرها في الفران داك السخونيه كتطلع كطيب لي باغيت. فوالا انا شريتها ودرت فيها بعض المرات كنبغي نبدل كندير الكومير، حيت بنتي كيبغيها. بنتي كتبغي تعرفوا الدراري الصغار تيبغيو لي باغيت ما تيبغيوش الخبز سميتو. فوالا هادشي اللي كاين البنات. غادي نغطي هذا ديالي. راه غطيتو بهذا سميتو. غادي نزيد ليه نغطيه مزيان وصافي. غندير ليه هاد سميتها ديال القطن، ماشي ديال القطن، ديال اش كيقولوا ليها لاله بالعربيه. شنو لاله؟ الصوفه. هادي ديما درتها سبيسيال للخبز البنات. هانتوما تشوفوا فوالا نغطيه ونخليه حتى يختمر ونرجع معكم. متمشيوش بعيد البنات. دروكا هذا الخبز راه خمر. هانتوما كتشوفوا على هاد الطريقه لابد يكون يخمر. دروكا غادي
غادي ديروا الحجم البنات. هانتوما غديروا الحجم اللي بغيتو. هانتوما هانتوما كتشوفوا كيكون شويه جاري، ولكن ما تخافوش. ملي كيكون جاري ملي كيطيب كيكون ديروا داكشي اللي بغيتو، زعما الحجم اللي بغيتو. فوالا ندير انا غير 4 ساسيفي بركه عليا، حيت عندي غير 4 ديال البلايص الطاوه. فوالا واخا كيزلق ما كاين مشكل. ها هو غادي يطيب، غادي قلت لكم غادي يكون هشيش. فوالا بحال هاد الحجم البنات. فوالا نشوي الزيت هنا باش غير نربطوه هنا باش نقرصو. فوالا غديروا بحال هكا البنات، ساهل. غادي غتقرصو الحجم اللي بغيتو. ندير لكم على الطريقه اللي كنديرو صافي. ديروها هنا، غادي تقرصوها واحد شويه ديال الزيت باش ما انا كنقرصها شويه، درتها شويه في الفران باش تسخن واحد شويه سخونه. فوالا نتوما كتشوفوا الطريقه اللي كندير بها سميتو. البنات راه واضح، نتوما ترققوا باش ما كيكون رقيق، باش ما كيكون زوين. غديروا الطبيخ على نص هكا، هاد الحجم انا كندير ليه هكا. فوالا وغتردوا هذا عاود على الاخر. قلت لكم الحجم اللي بغيتو ديال الباكيت ديرو، بغيتو يكون صغير غير النص ديرو، بغيتو يكون كبير ديرو. صافي بنات هادشي اللي غادي ندير. وهنا غادي تقبطوا هنا هاد باش ما كتردوا هذا لهاد الجهه، حاولوا تعرفتوا على هاد الجوانب باش ما يتحلوش. فوالا انا كندير على هاد الطريقه البنات، نتوما ديروا الطريقه اللي بغيتو. بسم الله. فوالا كنديروا على هكا البنات. فوالا وكنخليه يخمر. غندير معكم الثانيه. فوالا غادي تكملوا وعاود ديروه يخمر حتى يخمر مزيان، ودهنوه بالصفر ديال البيض، وديروا ليه دوك الحبيبات اللي قلت لكم ديال السكر ولا الجنجلان ولا البارفو، ولا خليوه غير هكا كاع برك عليه. صافي بنات غير على هاد الشكل هذا. المهم كما قلت لكم نتوما واحد كيديرها بالطريقه اللي بغا. فوالا بحال هكا، وكتردوا هذا الجانب الثاني على هذا. المهم بعد صافي تسدوا هنا هاد الجوانب، تنسيوهم شويه من هاد اليد زعما تقرصوهم هكا. فوالا انا هكا كندير. المهم تقدروا ديروا هذه وتقسموها النص وديروه هنا الا بغيتو يكونوا صغار. انا كنديرها على الحجم ديال الطاوه، ومهم كنقادها الا كانت طويله ولا شي حاجه كنقادها هكا. هانتوما كتشوفوا.
المهم راهي غادي تخمر غادي تعطي داك الفوليم ديالها. صافي البنات ما غاديش نكثر عليكم، غادي نكمل هادو غادي نرجع معكم ان شاء الله. البنات انا كملت، هانتوما كتشوفوا ها هما درتهم انا على هاد القياس، هانتوما كتشوفوا. دوك راه سخنت واحد الفران غير واحد شويه وطفيتو، وغادي نديروهم باش يخمروا في ساعه. ما بغيتوش ديروهم وغطيوهم وتسناو. حيت حنا عندنا شويه بارد الحال شويه في فرنسا. فوالا وانتم كتشوفوا غادي حيت سلكت لكم الفران يخمروا. غادي نرجع معكم البنات من هذا المنبر. كنغتنم الفرصه وكنقول لجميع المغاربه كنحييكم وكنقول لكم بقاو في داركم باش تحميو ولادكم وتحميو اللي عزيز عندكم. وحاجه ثانيه كنحيي مدينه ورزازات، المدينه التي تكبرت فيها وطلعت فيها حتى كبرت. كنقول لكم برافو برافو برافو، كنحييكم حيت حتى شي واحد ما مريض في ورزازات انا متبعه معكم في الاخبار في اليوتيوب. حنا فخور بكم بزاف بزاف بزاف. وكنقول تحيه للامن ديال مدينه ورزازات اللي كيسهل الليالي. وكنقول تحيه لوزاره الصحه مدينه ورزازات. كنقول لكم شكرا شكرا، وكنفكروا فيكم حتى حنا فكروا فينا. حنا في فرنسا بزاف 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 الحالات كاينين وحنا خايفين كنخرجوا، ولكن كنخافوا. انا خرجت بلا ولكن خفت. كتخرجي كتشوفوا لي زومبيلونس ولا كندعيو لكم. كنقول لكم شكرا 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 شكرا، برافو. وما تنساوش الى عجبكم هذا الفيديو ديروا لي جيم بارطاج مع العائله ديالكم. كنقول لكم الى اللقاء، الى الملتقى ان شاء الله. البنات هانتوما كتشوفوا الكومير ديالي ولا البغيوش برد. ها هو دوكا كيتسنى غير واحد الكويز ديال اتاي ولا القهوه كما كتشوفوا. ولا ولا عجبكم ما تنساوش ديروا بارطاج الجيم. ولا بحال العاده كنشكركم ديما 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 خارج المغرب داخل المغرب. كنقول لكم شكرا. هلا البنات غنفرق معكم وحده غادي نشوف كي دايره. نتوما كتشوفوا شوفوا كتجي رائعه البنات. ها هي هنا محمره نتوما كتشوفوا. زوينه البنات. هانتوما كتشوفوا نفرق واحد شويه. هانتوما شوفوا البنات انا قسمت واحد شويه كيجي رائع البنات. هشيش التقابي زعما بلا طايب مزيان. ها زوين هذا غير مع اتاي ولا القهوه ولا المهم الدراري كيبغيو هادشي. تقدروا تخلطوا معاه شويه ديال الشوكولات. هانتوما كتشوفوا قسمته معكم غير باش نوري لكم كي داير البنات. ولا بالصحه والراحه يا البنات. هادو حتى يسخنوا راه باردين واحد شويه، ولكن غير باش نوري لكم هادو كي دايرين.